والقرآن العظيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم الدين قاهر الجبارية والمتمردين ومبيد الطاغاة الجاحدين ذلكم الله ربكم فتبارك الله أحسن الخالقين فيا من لا شريك له ولا معين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين معترفين بالعجز عن القيام بحقك في كل وقت وحين يا بعث الروح الأقيم يا محيي العظام وهي رميم اهدنا الصراط المستقيم صراط أهل الإخلاص والتسليم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين تسلوا بالهدى وفرحوا بما لديهم غير المغضوب عليهم حبنا اللهم منك مواجب الصديقين وأشهدنا مشاهد الشهداء ولا تجعلنا الضالين ولا مضلين ولا تحشرنا في زمرة الظالمين ولا الضالين آمين. اللهم بك أستعين يا فتاح يا عليم يا خبير يا نور يا هادي يا مبين آمنت بك واعتصم بك واستجرت بك واستعنت بك ولا حول ولا قوة إلا بك أعوذ بك من السميع العليم من الشيطان الرجيم اللهم إني أسألك رضاك دائما والعافية علي دائما والبركات المعنوية والحسية دائما يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك بوصلك من صدك وبقربك من بعدك ونعوذ بك منك فجعلنا من أهل طاعتك فجعلنا من أهل طاعتك وخدك وأهلنا بشكرك اللهم صل على حبيبك نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا أكرم الخلق على الله
अल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु मोहम्मद रसूल अल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु मोहम्मद रसूल अल्लाह पढ़िए नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु मोहम्मद रसूल अल्लाह नूर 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 मोहम्मद सल्लल्लाहु मोहम्मद रसूल अल्लाह जरा गौर से नूर मोहम्मद मोहम्मद रसूल अल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु मोहम्मद रसूल अल्लाह इश्क से पढ़िए नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु मोहम्मद रसूल अल्लाह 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 या रसूल अल्लाह انصرني يا نعم المولى وأيدني طالب غالب يا رسول الله إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله نور محمد صلى الله محمد رسول الله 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 نور محمد يا رسول الله نحن لا نعلم واحد أحد صمد الله أنت قلت بالحق أنت قلت لا إله إلا الله أنت قلت لا إله إلا الله لا إله إلا الله نور محمد صلى الله محمد رسول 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 الله تولاني يا ولي يا علي بالبلاية والرعاية والعناية والسلامة بمزيد أراد أسعاد عند ذلك خير ذلك من فضل الله نور محمد صلى الله محمد رسول الله نور محمد صلى الله
Rasulallah, Noor Muhammad sallallahu, Muhammad Rasulallah, Noor Muhammad sallallahu, Muhammad Rasulallah, Noor Muhammad sallallahu, Muhammad Rasulallah. Gafaro akrimini ya karimu ya ghaniyu bis saadati was sayadati wal karamati wal maghfirati kama akramtu alladhi يغضون أصواتهم عند رسول الله نور محمد صلى الله محمد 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 رسول الله محمد صلى الله محمد رسول الله نور محمد صلى الله محمد رسول الله نور محمد صلى الله محمد رسول الله نور محمد صلى الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله